ميدو اللي طلع من كام يوم يقول لك اصل انت عندك مشكله مع مرتضى. انا مشكلتي يا ميدو مع مرتضى ابتدت بسببك. فاكر ولا فكرك لما قال لك انا هعلقك من رجليك في الاستوديو لو طلعت مع عمرو اديب؟ فاكر ولا لا؟ ويوميها انا خدت المسؤوليه وقلت لا، ميدو هيطلع يتكلم. فاكر يوميها قال عليك ايه؟ بيتعمل فيك ايه؟ فاكر اليوم ده ولا لا؟ انا اتخانقت مع مرتضى من الاول بسببك يا ميدو. النهارده جاي تقول لي انت عندك مشكله. طب انت فاكر بعديها اما كلمتني قلت لها عمرو والله العظيم انا ما ناسي المكالمه، في مكالمات عمري ما انساها، بما انك يا ميدو فتحت بقى عمري ما انساها. اما كلمني قال لي عمرو انا اصل هتصالح مع مرتضى، انا ما اقدرش كل شويه يشتمني وبتاع، وانا خارج من البلد داخل من البلد كل شويه، انا مش عايز حد يشتمني ولا دين. قلت له خلاص يا ميدو ربنا معاك يا حبيبي. وفضلت خناقتي بقى مع مرتضى مكمله اكتر من 15 سنه، بدايتها كانت مع ميدو عشان هو قال حذر، قال لك انا هقفل المحطه لو طلعت ميدو عندك. طبعا لا هو ولا اللي يتشدد له كان يقدر يقفل المحطه، وقال لك انا جاي اعلقه من رجله اللي كذا واللي كذا، واداله شويه مش هتصدقوهم. انت النهارده ميدو ناسي انا ليه ايه مشكلتي مع مرتضى؟ انت ناسي ايه اللي حصل؟ لان هو كان متعود كده، اي حد يقول له على فكره ما تعملش كده اعمل كده، وكان يعني ده ربك دلوقتي. ربك دلوقتي يمهل ولا يهمل. ربك دلوقتي يمهل ولا يهمل. كل يوم ربنا بيوري له آية من آياته، كل يوم كل يوم قضية شكل وبلاغ شكل وحاجة شكل. خلاص بقى ما هو مفيش. هو فاهم انا بقول ايه؟ هما دول الزملكاوية لما بيقعوا في بعض. اديك شفت عمرو اديب بيهاجم ميدو هجوم حاد جدا جدا جدا، لان ميدو اتكلم على عمرو اديب ان هو مشكلتك مع مرتضى منصور ولا مشكلتك مع الزمالك نفسه. يعني عمرو اديب بيهاجم الزمالك، يعني ميدو مش عاجبه كلام عمرو اديب على الزمالك، فعشان كده كان هجوم عمرو اديب على احمد حسام ميدو ان هو حمام المرتضى، واول واحد استضافه بعد ما مرتضى مأهانه طبعا وقال عليه كلام ما يصحش يتقال. هم دول الزملكاويه، وهي دي شخصيه ميدو العالمي، وهي دي طبعا تربية نادي الزمالك.